وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. سارعي للمجد والعلياء مجدي لخالق السماء وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر رددي الله أكبر يا موطني موطني قد عشت فخر المسلمين عاش الملك للعلم والوطن سارعي للمجد والعلياء مجدي لخالق السماء وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر رددي الله أكبر يا موطني موطني قد عشت فخر المسلمين عاش الملك للعلم والوطن بدأ الاحتفال في 23 سبتمبر أيلول من كل عام تحتفل المملكة العربية السعودية بالعيد الوطني وهو اليوم الذي تم فيه توحيد المملكة وتغيير اسمها من مملكة الحجاز ونجد وملحقاتها إلى المملكة العربية السعودية وكان ذلك عام 1932 تم توحيد المملكة العربية السعودية في عام 1932 وخلف الملك عبد العزيز في حكم الدولة بعد وفاته في عام 1953 أولاده المتعددون وتولى سلمان بن عبد العزيز عرش المملكة في يناير 2015 بعد وفاة أخيه الملك عبد الله وفي يونيو عين نجله محمد وليا للعهد
مشينا نرجع وعودنا تنشا ولو ننتهي نبدا معنا فوق مكاننا.